l'étude juridique. L'étude juridique en gros اشنا هما المسائل اللي هي قانونيه اللي خاصني نديرها في هذه الشركه هذه. كتبدا من لو شوا ديال سميتو لو ستاتيو، اش من ستاتيو غادي نختار لهذه الشركه هذه، المسائل الاخرى اللي غادي نشوفهم. دونك لو شوا ديال ستاتيو، لو ستاتيو ديال الشركه ممكن يكون مثلا انتربريز انديفيدويل، يعني اللي هي بيرسون فيزيك، يعني ما نحتاجش لا سوسيتي، يعني نديرها بسميتي، ندير سميتو بيرسون فيزيك وكنخلص ليير لامبو سير لو فوني، وما غاديش ندير الشركه، ما غاديش نخلص لامبو سير لي سوسيتي اكسيتيرا، ندير راسي بيرسون فيزيك. او لا لونتربريز سوسيتير، سوسيتي انديفيدويل، سوسيتي سوسيتير، يعني عندي ديزاسوسي. كاين في لي فورم ديالهم. او لا هاد لو نوفو ستاتيو اللي عاد ولا دابا ومزيان ونستافدوا منه بزاف، اللي هو لوطو اونتربرونور، المقاول الذاتي. المقاول الذاتي يعني جاب واحد غادي نشوفوه مازال من بعد، جاب شي تسهيلات في لا كرياسيون ديال المقاولات اللي استفدوا منهم سيرتو الشباب، يستافدوا منهم كيفاش يديروا المسائل ديالهم افيك دي تاكس اللي هما شويه ناقصين. غادي نمشيو ليه بالتفصيل. في ليتود جوريديك خصني مونسيوني كذلك ليكيب باش خدام، شنو هما الناس اللي كاينين في هاد الشركه هذه، لي ريسبونسابيلتي ديالهم ليغال، يعني شكون هو الجيرون باش نعرفوه، سيرتو لو جيرون نعرفوا لو جيرون بسميتو بلا كارت ناسيونال ديالو بهادي نعرفوه. اي لي ريسبونسابيلتي فونكسيونيل كيعطينا الاورغانيغرام، هذا الشيف دو ديبارتمون برودكسيون، هذا كيدير ليا لومبالاج، هذا كيدير ليا لا ليفريزون، هذا الناس اللي خدامين معايا كل واحد شنو كيدير. لو ستاتيو جوريديك، يعني هاد الناس واش خدامين عندي بصفه دائمه، واش ندير لهم دي كونطرا سي دي او لا سي دي دي او لا لي كونطرا ان ابيك مثلا، او لا هذا لو ستاتيو هذا جديد ديال لوطو اونتربرونور، سيرتو في هذا الدومين ديال الانترنت. شنو كيديروا هو كيديكلاري راسو اون طونك اونتربرونور، و الناس اللي خدامين معاه كيديكلاريهم اوسي اون طونك اوتو اونتربرونور، وكيجي كيقدم ليه دي سيرفيس. يعني في العوض ما نجيبوه انا ويخدم معايا ونخلص المسائل ديالو لا سينيسيس ولا مو اكسيتيرا، ويقدر يكونوا شي مشاكل الا جاب الله مثلا غادي وقع شي نزاع ولا هذا، كيخليه كيدير بحال الا دار لا سوسيتي ديالو. دونك كيدير ليه ستاتيو اوتو اونتربرونور، حتى هو كيدير الستاتيو ديالو وكيجي كيخدم، وهو مول الشيء كيتحمل شي مصاريف اللي هذاك الستاتيو اونتربرونور كيتطلبهم. يعني مثلا باش نبسط الامور، انا عندي شركه عندي مقاوله ديال الاي كوميرس مثلا، كنديكلار راسي اون طونك اونتربرونور او لا شركه انيس. واحد السيد جبتو باش يخدم معايا، باش يدير ليا لا بروسبكسيون كوميرسيال سير انترنت، ريسيرش برودكت اكسيتيرا، يقلب لي على لي برودوي ولا يدير لي لا كونفيرماسيون، البنات سيرتو اللي كيديروا لا كونفيرماسيون اون لين، لو سويفي ديال لي كوموند اكسيتيرا. النهار الاول خصنا نتفقوا على لو ستاتيو، لانه ما يمكنش مثلا تجي تقول لها اجي خدمي هنايا بدون اطار قانوني. ما يمكنش تجمع، القانون كيقول لك ما يمكنش تجمع الناس في واحد البلاصه بدون اطار قانوني. خص ملي يجي ان انسبكتور طرافاي ولا شي واحد غادي يدق عليك هذا ان امبلويي، باش ها سميتو او لا ان ستاجير، ها الكونطرا دو ستاج او لا مثلا الوراق، يكون عندي الوراق ديال هما باش يجي يخدم صافي. هذه شائعه كيديروها بزاف ديال سميتو، يعني خطا كبير. دونك شنو كيديروا لو ستاتيو اونتربرونور. هذا السيد هذا كيقدم ليا واحد الخدمه، كيدير ليا لا كونفيرماسيون ديال لي كوموند. جاي واش كيدير هنا؟ جاي باش يعطيني ان سيرفيس ديالو، هو بحال الكتريسيان جاي ولا ان بلومبي ولا هذا باش يدير ان سيرفيس. هذا السيد هذا كيدير ان سيرفيس، عنده الستاتيو ديالو اوتو اونتربرونور. هادشي اللي كاين زعما بسيط، ماشي شي حاجه. اذا قلنا لو ستاتيو ديال الناس اللي غادي يخدموا معاه. هاد المسائل اون غرو هاد المسائل هما اللي غادي اللي خاصهم يداروا في ليتود جوريديك. دابا نمشيو لو شوا ديال
سميتو لو شوا ديال لا فورم جوريديك ديال لا سوسيتي ديالي هذه اللي شفناها هنايا. داك لو ستاتيو اونتربرونور يعني اونتربريز انديفيدويل اونتربريز سوسيتير اوتو اونتربرونور. اونتربريز انديفيدويل راه باينه هذيك يعني بيرسون فيزيك معروفه منذ القدم يعني كديكلاري راسك وتخلص لو ريفوني. نشوفوا هذوك الجوج اشنا هو لو شوا. لا بلوبار اكثر من 90% ديال الشركات اللي كاينين في المغرب سون دي سار سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي. لا بلوبار ديال هاد لي زونتربريز عاوتاني ديال لي ستار سو سون دي بي ام او اي دي تي بي او دي تري بوتيت زونتربريز صغار. ولا بلوبار ديالهم وهادشي خاصكم تعرفوه وتكونوا يعني كونسيون ويعني حاسين به. وراه لا بلوبار ديالهم راه ما كيوصلوش ل5 سنين. واحد النص ديالهم كيمشي في 3 سنين. يعني واحد العدد قليل هو اللي كيوصل ل5 سنين واحد العدد قليل هو اللي كيفوت 5 سنين. يعني 5 سنين لتحت كتجيب واحد العدد كبير ما بقيش عاقل على لي طو ديال الشركات كيديروا فايد. ولكن الانسان الا مشى على دي بون باز ودار ليتود ديالو مزيان وعرف شنو باغي يدير وفين غادي يوصل لهذا ما غاديش يعني. وعلاش هادو كاملين عايشين؟ لانهم مشاو على دي بون باز. وما اللي جاي كيقول لك خصني ندير واحد المقاوله وخصني نبيع هادشي صافي راه انا كنعرف دابا نبيع خصني ندير شركه. اجي انت تخدم معايا صحابي هادي كيدخلوهم كيخدموا كل واحد كيشوف الصالير ديالو. كل واحد هو براسو داير الصالير من النهار الاول وباغي تخلص 5000 درهم ولا شحال كيصدق كيبيع في لي برودوي ديالو وكيبيع في الستوك ديالو ويبيع في الماتيريال وهذا وما يكملش يقول الشركه راه ما عطاتنيش وهذاك السيكتور ديال المقاولات راه ما خدامش وهذه انا نقلب على شي خدمه. هادشي اللي كيوقع. هما الانسان الا دار الدراسه ديالو غادي بشويه غادي يولي بحال هاد الشركات كلهم اللي عايشين دوبوي ديزاني. وهادشي خاصكم ديروه في ريوسكم. تعرفوا بلي راه لا فايت راه بحال واحد السيد جالس قدام الشركه. ديروا هذه في عقلكم مزيان. جالس قدام الشركه كيتسنى متى يدخل. واحد السيد راه قالها لنا واحد السيد الله يذكره بالخير قال لك راه فايت راه بحال واحد السيد واحد الشارف لابس واحد الجلابه وجالس حدا الباب ديال الشركه ودايرها كيتسنى باش يدخل. غيكون شي مشكل الخدامه الفينونس لا لوجيستيك السلعه لي فورنيسور تسهيتي شي شويه راه يدخل عندك. الا مشى حتى دخل عندك راه ما تخرجوش. اذا خصنا نكونوا واعيين بهذه القضيه هذه. دونك لا صار هي واحد الدمج بين لي سوسيتي ديال دو بيرسون اللي هي اس ان سي لا سوسيتي ديال لا اس ان سي يعني لي سوسيتي دو بيرسون اللي بحال مثلا لونتربريز انديفيدويل وهادو اللي خاص يعني الانسان كيكون فيها بالشخص ديالو. وبين دي سوسيتي دو كابيتو بحال لا سوسيتي انونيم وهذا كل وحده خدات منها الميزه ديالها. من لي سوسيتي دو بيرسون خدات الميزه ديال لي بار ماشي لي زاكسيون. في لي سوسيتي انونيم كاين لي زاكسيون كنشري 10 لي زاكسيون كنشري 100 اكسيون 1000 اكسيون هذه. هنا لي بار ديالي انا خديت لا بار من واحد لا سوسيتي اللي هي دو بيرسون وخدات الجانب ديال لا ريسبونسابيلتي اللي خدات من لي سوسيتي دو كابيتو خدات منهم لا ريسبونسابيلتي ليميتي. يعني ملي كندير لا صار ملي كندير فايت ولا كيكون شي حاجه لا قدر الله يعني ما كنمشيش فيها انا بيرسونيل لي بيان ديالي لي ماشين مواتر طوموبيلات اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك limité, ça veut dire limité, ça veut dire quoi? Ça veut dire limité au part dans le capital. درنا واحد الشركه انا والسيس عندي مثلا 40% وعنده 60%. ملي كيكون شي مشكل مثلا ودات الشركه فايت وهذا وعند الناس كيتسالونا غادي نتحمل 40% ديال الخساره. دونك ليميتي او بار. شتي علاش خاص الانسان ملي كيدير الشركه مع زاسوسي كيبغي ياخذ بزاف ديال لي بار حيت هو كيفكر في الربح. ولا جات الخساره حتى هي دونك خاص يكون واحد الميزان. دونك هي كتدمج هاد لي ستاتيو بجوج لي بار و ريسبونسابيلتي ليميتي. من هنا جات سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. لي زاسوسي فيها يقدروا يكونوا من واحد حتى ل 50. واحد كتولي صار لو سوسيتي ا ريسبونسابيلتي اسوسي اونيك بوحدو
ومن 2 حتى ل 50 يعني ماكسيموم ديالها 50. ملي كتفوت 50 كدير سوسيتي انونيم كدير لي زاكسيون هذا. دونك نمشيو رابيدمون. الكابيتال السوسيال ديالها المينيموم اللي دار حسب التغييرات اللي كاين هي 10000 درهم. علاش؟ لانه 10000 درهم يقدروا يديروا مثلا بحال فرنسا يديروا عن درهم سامبوليك ان نورو سامبوليك ولا هذا، ولكن واش غتطلع شركه ب1 نورو بواحد درهم رمزي؟ ما يمكنش. يعني لا غير يعني غتشري غير شي حاجه شي امبريمونط ولا هذا، راه عندك ديجا غير لي فري دو كونستيتيسيون راه كيديروا 3000 درهم ولا 5000 درهم. دونك المينيموم هي 10000 درهم. وكيتفرقوا هادو على لي بار. لي بار دان مينيموم دو 10 درهم. لا بلوبار كيديروا 100 درهم. مثلا كنديروا واحد الشركه فيها 100000 درهم. السي احمد مول الشركه ديال ليفريزون دار واحد الشركه 100000 درهم. 100000 درهم غادي يقسمها على لي بار دو 100 درهم. 100 درهم 100 درهم 100 درهم. دونك شحال عنده ديال لي بار؟ 100,000 ديفيزي بار 100. عندنا 1000 بار. 1000 بار ها هما هي ديال الوزيعه. اجي نفرقوها. احمد غادي ياخذ مثلا 70%، يعني 70 بار يعني 70,000 درهم. والشريك ديالو غادي ياخذ 30 بار اللي هي 30,000 درهم. ها هما كونستيتيو الشركه. لو بلوكاج سوسكريت اون توتاليتي، يعني ما يمكنش نقولوا ودي راه عندي 1000 بار وراه فرقنا غير 900 بار. واحد خدا 400 واحد خدا 500 900 ودوك 100 حتى نقلبوا على اللي ياخذوهم. لا، سوسكريت سور بلاص. خاص هذوك 100 بار ولا 1000 بار اللي كاينين خصهم يتفرقوا على الناس. ها لي بار ماشي الفلوس. هنا لو بلوكاج اللي كيكون الكابيتال 100,000 درهم. مزيان غادي معايا مزيان ما دخلناش في التكنيك، هادشي راه غادي تفوتو دغيا. 100,000 ملي كيكون 100,000 درهم من زيرو حتى ل 100,000 درهم. 100,000 درهم هي براسها ما عنديش البلوكاج. شنو هو البلوكاج؟ يعني نمشي نبلوكي، يعني نقيد نحط الفلوس في لو كونط. ما عنديش ما جو نو سوي با اوبليجي دو بلوكي هذوك الفلوس. ملي كنولي 100,000 1 درهم خاصني نبلوكي مينيموم ديال 1 كار تاع 100,000 درهم. 25,000 درهم خاصني نحطها في الكونط، ندير لهم سيرتيفيكا نيجاتيف شي اوراق لي كارت ديال الناس اللي كاينين في المكتب ديال في الشركه باش نبلوكي واحد 25,000 درهم. هادشي الا فت 100,000 درهم. داكشي علاش كتلقى لا بلوبار ديال الناس كتشوف لا فاكتور كتلقى من تحت السوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي كابيتال 100,000 درهم باش ما يبلوكيش، حيت ما بغاش يبلوكي الفلوس. كتفوت 100,000 درهم كتولي هاد لي بار هادو. لافونتاج ديال لاصار على اون بيرسون فيزيك هي انه هاد لي بار هادو ils sont transmissibles. نقدر نورثهم بار سكسيسيون ولا بار سيسيون. سكسيسيون يعني هاد السيد سي احمد مات، انا الا وانا اليه راجعون. دونك الناس اللي الورثه ديالو غادي يورثوا لي بار ديالو هذيك 70% غادي يورثوها. الوغ كو لا بيرسون فيزيك اللي داير يعني اللي داير بيرسون فيزيك يعني شخص ذاتي كيموت صافي مات مع داك الخير ديالو. اللي بغى يدير شي شركه اخرى ولا يدير شي حاجه اخرى يديرها على سميتو، كيتقسم داك الشيء على حساب الورثه ديالو. يعني الانسان مات واخا ما يكون مقاول الورثه يعني الارث عادي. الوغ كو في الشركه الا درتي شركه درتي مثلا لاصار كيموت احمد كيجي خوه محمد سكسيسيون بارسيال البيع. هذاك الشريك ديالو حسن مثلا ما بقاش صافي، ما بقاش بانت ليه في لا ليفريزون، بغى يدير شي حاجه اخرى، بغى يبيع يدير شي شركه ديال شي حاجه اخرى. قال له ودي خلصني انا في 30% الله يعاونك ماشي في حالتي. كيشوفوا هذيك شحال ديال لي بار 30,000 درهم. هاك بسم الله مشى عند الكونطابل كيسيني الله يعاونك صافي. وكيولي احمد عنده 100,000 درهم وكيولي اسوسي يونيك او لا كيبيع لشي واحد اخر شي شركه اخر. هنا باش يبيع لشي واحد اخر كاينه كاينه الموافقه. خاص الموافقه ديال الا كان احمد قادر يشري هذيك 30% هو او لا، ما كانش غادي يبيع لشي واحد اخر. دونك هي هذه ne peuvent être cédés à des tiers qu'après consentement، يعني موافقه دو لا ماجوريتي دي اسوسي. كانوا 10 مثلا لا ماجوريتي ديالهم 7 ولا سميتو موافقوا على هذاك السيد يدخل معاهم. لو كابيتال يقدر يكون نيميرير يعني فلوس او لا يكون اون ناتور.
يعني نجيب دي ماشين، نجيب ان ستوك، نجيب يعني مثلا بحال راسي ديال ليفريزون، السيد بغا يدخل معاه وجاب 3 ديال الماطر ديال لا ليفريزون، ولا جاب ان ستوك دو باكاجينغ، ولا جاب ان لوكال، ولا جاب شي حاجه يعني يعني وكيقول لك الى هاد لو كابيتال اون ناتور فايت النص. غنشرح لكم بالاكزومبل. النص ديال لو كابيتال اون نيميرير، هنا خاص تجي واحد لا بيرسون اكسبيرت اكسترن دير لينا ليكسبيرتيز لهذاك لو بيان اللي جاب هذاك السيد. مثلا عندنا الكابيتال هو 100 درهم، عندنا السي احمد جاب 70,000 درهم، والسيد حسن جاب 30,000 درهم. 30,000 درهم جابها اون ناتور، جاب 3 ديال الماطر، 10,000 درهم الواحد مثلا قيمه من عند راسو 30,000 درهم. كناخذوا هذا لو كابيتال اللي هو اون نيميرير اللي هو 70,000 درهم اللي جاب احمد، كنقسموه على جوج كيعطينا شنو؟ 35,000 درهم. كنقارنوه مع 30,000 درهم ديال الماطر فايتو، دونك سا باس. ولكن الا كان العكس 60,000 درهم مثلا، النص ديالها هي 30,000 درهم، وهذا جاب 40,000 درهم ديال الماطر والطوموبيلات، 40,000 درهم كبر من 30,000 درهم. هنا خصنا نجيبوها ان اكسبير اللي يقيم لنا هذه الامور ويدير لنا واحد سميتو نديروها وندفعوها باش نكريو راه 60 درهم. مفهوم؟ ها؟ يخدموا الجوكر. اذا كانوا بحال الصراحه ما عرفتش، كانوا بحال غادي يكون غادي ترجع لو كود ديال لا كرياسيون دي زونتربريز، غادي تكون شي حاله لا جيرونس. لو جيرون يقدر يكون اون بيرسون ولا بليزيور بيرسون، او لا مثلا يكون لو بريزيدون فونداتور كيعطي لا ديليغاسيون تفويض لشي واحد اخر كيدير لا جيرونس، يعطيها لواحد ولا يعطيها للجوج ويديروا لا جيرونس. وهاد لا جيرونس هادي سا امبليك لا ريسبونسابيلتي جوريديك ديال لو جيرون. ما خصناش نتخاطفوا على لا جيرونس. انا راه جيرون، انا اللي كنسني، انا اللي سميتو، راه كيما عندك قيمه انك جيرون، ولكن راه المسؤوليه هي تشريف وتكليف كما كيقولوا. ودان وقعت شي حاجه في الشركه مثلا، واش سي با واحد السيد مثلا خرج من الشركه ومشى دعا الشركه، وهذا اللي غادي يحضر في هذوك الحلقه، في هذوك السيونس ديال المحكمه هو لو جيرون، اولا اللي عطى التفويض ديالو اي حاجه. لو جيرون هو اللي سميتو وقع شي حاجه فايت لهاد الشركه هذه ولي فورنيسور هذا لو جيرون. دونك كاينه اون ريسبونسابيلتي. داكشي علاش لي جيرون الناس كيطلعوا فيهم شي شويه، لانهم حاطين واحد يعني واحد الحاجه على العنق ديالهم اللي هي ثقيله شويه. لو كونترول دو جيستيون لا سميتو انصار ملي كتكون فايته 50 مليون ديال الدرهم، سافو دير 5 الملاير ديال السنتيم ديال لو شيفر دافير، كدوز من ان كونطابل ان فيدوسيير لان كوميسير او كونت. ان كوميسير او كونت راه داير بزاف ديال لي زيتود ديال الكونطابيليتي، وعنده وداز في لوردر ديال لي كوميسير او كونت ناسيونال، اللي اغري بار ليتا اكسيتيرا كي اومولوغي ليه لي كونت ديالو. كيكون عندك لو كونطابل كيقاد لك لي فاكتور لي دوفي المسائل ديالك كلشي لا كونطابيليتي ديالك، وكيسوميتي هاد لو كوميسير او كونت كيسيرتيفي وكيدفع للتريبيونال. فهمنا؟ دونك 50 من هذيك الساعه توصلوا ل 50 مليون ديال الدرهم ان شاء الله. نعطيكم اكسبير كوميسير او كونت فاور من عندي. سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي. نشوفوا دابا لوطو اونتربرونور اللي داير واحد الزعبه، وشحال ديال بزاف الناس كيتذكروا عليه، وشحال ديال كلشي كيتذكر عليه، لانه علاش جاب واحد لا فاسيليتي في لا جيستيون للشركات المقاولين، خصوصا الشباب منهم، سواء كان كوميرسيال او لا ارتيزانال الصناعه التقليديه او لا ديال الخدمات، وسيرتو هادشي ديال الفريلانسينغ والدراري اللي كيديروا الاي كوميرس اكسيتيرا، كلشي اوتو اونتربرونور. علاش؟ شنو هما المزايا اللي جاب لنا هذا لوطو اونتربرونور؟ لوطو اونتربرونور بدا في فرنسا في 2008، وبدا في المغرب في اواخر ديال 2014 مارس 2015 بدا فعليا. دونك لوطو اونتربرونور
جاب لنا لا سامبليفيكاسيون دي بروسيدور دو كرياسيون دونتربريز. واحد العدد ديال الامور اللي غادي نشوفهم ما كتحتاجهمش، كتجي بين عشيه وضحاها راه كريتي سميتو عندك واحد الاطار قانوني. هو هذا دونك سا تو بيرمي دافوار ان كادر جوريديك، اطار قانوني فين غادي تتحرك، فين تكون عندك لي فاكتور ديالك، المسائل ديالك، وتكون قادر انك تدوي. ماشي شخص، ما كندويش اون طونك احمد، كندوي اون طونك لا سوسيتي اكس ليفريزون، باش نستافد من المزايا ولي زافونتاج اللي كتعطيهم ليا اون سوسيتي. اونكور خصنا نعرفوا باللي راه ماشي كاع لي زاكتيفيتي سون اليجيبل باش يوليو دي زوتو انتربرونور. ماشي اي واحد بغى يدخل لوطو انتربرونور غادي يدخل ليه. كاينه واحد لا ليست، دخلوا سميتو ae.gov.ma، راه كاينه واحد لا ليست ديال لي زاكتيفيتي اللي هما داخلين في لوطو انتربرونور، وكاين شي وحدين اللي ما داخلينش. اونغرو اللي ما داخلينش هما لي بروفيسيون ليبرال، المهن الحره، محامي، محاسب، توبوغراف، اكسترا. الناس اللي ديال المهن الحره حتى عندهم الستاتيو ديالهم، يعني ما داخلينش هنا. فيه البيع والشراء، الناس اللي كيبيعوا سواء دي برودوي سواء دي سيرفيس. اشنو اللي خاصك؟ يعني كتدخل كتونجسترا في لوردر ديال في لو روجيستر ناسيونال ديال لي زوتو انتربرونور، هو هذا ان روجيستر ناسيونال اوتو انتربرونور. كتولي في لا ليست ديال لي زوتو انتربرونور باش تعرفوا بلي انه لقى واحد النجاح في 2017. سي با واش لي زيكو ولا ميديا 24 درت واحد سميتو 60000 درهم، 60000 بيرسون ديجا في 2017 ولاو دي زوتو انتربرونور، دازو من ستاتيو اللي هو فيزيك عادي العادي لوطو انتربرونور من 2017 لدابا، راه عامين ولا سميتو. دونك غادي تزاد بزاف. يسوفي باش دير هاد لو ستاتيو انتربرونور. كاينين دي زادمينستراسيون اللي هما اوموليغي بار ليتا باش تحل فيهم لو ستاتيو ديالك. كاين بريد المغرب ولا بوست، كاينين لي بنك، كاين لا بي بي تجاري وفا بنك، لا بي ام سي او، هادو اللي كاينين. ما عرفتش حتى شي حاجه ديرنييرمون ولا المهم هادو اللي عقلت عليهم. هادو تمشي عندهم تقلب على لو سيرفيس دونتربرونور كيعطيوك الاوراق ديالك، ولكن دابا راه كلشي كاين سور انترنت. كتقيد كدير السميه ديالك هذا فيت في كتحط المسائل ديالك كتولي اوتو انتربرونور. دونك هذا هو لوطو انتربرونور. عندنا لا كونتابيليتي ديالك امتى دوك لي فونت ديالك امتى كتحطهم؟ تقدر تحطهم مونسيال، تقدر تحطهم تريمستريال. اشنو اللي كتحط؟ لو شيفر دافير اونكيسي، لو شيفر دافير يعني المبيعات اونكيسي، ماشي غير بعد تخلص فيهم. كندير واحد لا ليست ديالي كنعمر هذوك الاوراق اللي تمايا كندفعهم. اشنو كيجيني؟ وهاد لا ديكلاراسيون دابا حيت كانوا كيتشكاو بزاف انه ما كيمشيو كيشدوا كيشدوا النوبه في لابوست، الناس مازال ما مفورميين مشاكل. وهذا دابا راه لابوست دارت واحد الخدمه اللي هي مزيانه في لا بلاتفورم، كتدخل تمايا كتدخل الامور ديالك كامل. سيرتو ما كاينش الوقت بزاف، كتدخل المسائل ديالك كتكونفيرميهم صافي كتجبد واحد التيكي باش كتمشي كتخلص. غنوصلوا ليه. دونك هاد لو طون انتربرونور اشنو هما المزايا ديالو؟ قلنا لا سامبليفيكاسيون ديال لا بروسيدور، يعني ما كاينش هذوك الاوراق كاملين اللي كتعمر وداك الشيء كامل. تيفيا ما كتخلصهاش، دونك tu n'es pas assujetti à la تيفيا ما كايناش. l'exonération de la taxe professionnelle pendant 5 ans، يعني ما كتخلصهاش 5 سنين، يعني باش ما كتخلص لا تيفيا. دونك 5 سنين ما كتخلص لا تيفيا لا تاكس بروفيسيونيل. با مع داك الشيء كتدخلو من الدواره للودن تاخذ كتدخل. ولكن كاينين دي كونديسيون. لا بروميير هي مثلا 500000 درهم بالنسبه ليزاكتيفيتي كوميرسيال، داروا لهم 500000 درهم لانه لي برودوي كيكون الثمن ديالو شويه غالي وكيكون 500000 درهم. بالنسبه لي سيرفيس 200000 درهم. هادشي كنظن كتعرفوه كاملين. الجديد في سميتو في ليطو هو كانت
1% pour les activités commerciales و 2% pour les services. كتشكاو شي شويه لا كثيره ما كثيره نقصوهم كل وحده نقصوا منها divisé par 2. Les activités commerciales 0,5 و سميتو و les services 1%. مزيانه 99% ديالك والاخر كاع 99.5% ديالك. علاش؟ في نظركم هذه هي اللي كتخلص على شيفر دافير كيسي. في نظركم علاش دارت هذه القضيه هذه؟ علاش الدوله قانعه ب 0.5% و 1%؟ على الاقل هاد الناس كانوا ما كيخلصوا والو ودخلناهم هنايا وكيعطيونا واحد 0.5 و 1%. ودخلناهم في ستاتيو يقدروا يتعاملوا وكنعرفوهم فين كاينين دونك مزيانه الدوله كتدخل شي شويه باش تصرف على الدوله وعلى واحد هاد الامور وسميتو ومزيانه لي زونتربرونور اون جينيرال مزيانه ليهم لانه كتعطي كنشوفوا غادي نشوفوا الامور لا بوسيبيليتي دو فاكتوراسيون. يعني من قبل غدير لا فاكتوره اش سميه غدير فيها دابا ممكن دير احمد لافريزون وهذا وتمشي بلونطي ديالك والمسائل ديالك. لا بوسيبيليتي ديكزيرسي لاكتيفيتي ا دوميسيل يعني في دارك تخدم غير من الدار tu n'es pas obligé يعني في لاستار مثلا ولا هذا خاص ضروري جوج ديال الحوايج يا اما كونطرا دو باي يا اما كونطرا دو دوميسيلياسيون شي ان كونطابل ولا شي انتربريز اللي كدير لا دوميسيلياسيون ضروري تجيبهم يعني يعرفوك فين كاين. هنا لا اوتو انتربرونور تخدم في الدار الا ما كانتش لا ناتور ديال الاكتيفيتي ديالك كتطلب ان لوكال. الادريس ديالك عادي وكاين الادريس ديال لاكتيفيتي كدير نفس الا كنتي في نفس البلاصه الا كنتي مثلا عندك 3 خطوات في واحد البلاصه كدير البلاصه ديال العمل ديالك ساكن هنا وها البلاصه ديال العمل ولكن هنا تزادت لا بوسيبيليتي ديال انه تقدر تعاود لا ميم ادريس. L'avantage عاوتاني sans que sa résidence ne puisse faire l'objet de saisie.